القرف مال ماينكرافت. معلومة، انا ال YouTuber الوحيد اللي ما لعبت ماينكرافت بقناتي ولا راح العبها. لعبة مال زعاطيط، بلوكات و crafting table، هاي مو هوايتي. انا اعطيني العاب قصصية، انا انطيني Resident Evil، مو مال هيك العاب مال زعاطيط. هذا السيف هذا diamond. أكثر لعبة مبيعا في التاريخ هي ماينكرافت، عدد النسخ المباعة أكثر من 300 مليون نسخة. يعني شايفين ايش قد اكو ألعاب بحياتكم؟ ماينكرافت أكثر لعبة بالتاريخ، يعني من يوم انخلق الإنسان لحد الآن أكثر لعبة باعت بالتاريخ هي ماينكرافت. ولا يجيك واحد يقول لك والله ما ألعب ماينكرافت، ما أريد ألعب ماينكرافت. بايعة 300 مليون نسخة، ما تريد تلعبها؟ لا تلعبها، ما حد يهتم. ومو أنا أجاوب شباب، ChatGPT جاوب. PewDiePie يلعب ماينكرافت، بعد شو تريد؟ مستر بيست؟ هسه اجيب لك مستر بيست. هذا منو شباب؟ مستر بيست. ايش قد عنده مستر بيست؟ ما شاء الله، 400 مليون مشترك. فاخي المشاهد، ماينكرافت ما حد يقيمها، من الاخير اجمل لعبه بالعالم. هاي بس معلومة شباب، انا ما ارد، هذا ChatGPT رد ومستر بيست وبيودي باي، انا ما ارد شباب، تعرفون احنا اكبر من هذا الشيء. وحتى اذا هو رد انا بعد خلاص فد الموضوع، بعد ما ارد، هاي مجرد معلومات.